ما نقدرش نبداو معاك l'entretien قبل ما نهضروش مع la médaille d'or تاع لندن. بدانا من الاول، حكينا على ال sacre هذاك ونجو جايين. عاود فكرتك في ما تشبه. واش نحكي لك؟ بس احكي لي justement على ال sacre هذاك، كيفاش soit la finale، كيفاش entamé تها هكذا. من لندن. من لندن. من لندن direct. من لندن direct. ولا حبيت تبدا قبل لندن؟ بدا حبيت تبدا لي من championnat d'Afrique. لا، العام هذا. العام هذا كيما تحب، كيما تحب. البداية بدلنا l'entraîneur. كان عندكم مع الاول مع عمر ابراهيميه. مع ابراهيميه، وبعد جبت هذاك تاع صوماليا. Oui، مع عمر ابراهيميه، من بعد بدلت l'entraîneur وليت مع هذاك جامع عادل. تاع صوماليا. نقدروا نعرفوا علاش بدلت l'entraîneur هذاك au moment précis هذاك اللي بدلت؟ بدلته خلاص، كيما نقول حنا des fois يجيك وقت كشغل لازم تبدل في راسك شغل. وانت هذاك الصومالي كنت تعرفه وحكاو لك عليك، عندك des échos عليه plus ولا؟ لا، عندك شغل لو كان entraîneur des champions. عنده، هو l'entraîneur تاع كاكي، ابو بكر كاكي خميس. تاع كينيا هذا، كينيا. سوداني. سوداني. بطل، كان champion du monde في الصاله هو. عنده un 42. ابو بكر كاكي. Donc c'est pour ça انت خيرت هذاك. ابو بكر كاكي خميس و l'entraîneur تاع حمزة دريوش، وكان عنده les athlètes ملاح، يعني عنده les chronos، عنده ومعروف على الساحة العالمية. شغل entraîneur، grand entraîneur. انت اللي proposa وه لك ولا انت اللي خيرته؟ لا، انا سما كيفاش. اول حاجة شغل لك عربي مسلم، فاهم شغل، من بعد ما يكونش عندي problème في فيس اخر. وزاد كان هو شغل الكابل اللي قريب غفرته فيسبوكي. شغل الطفيل هذا حمزة دريوش، في ال moment اللي حبيت نبدل حكيت شغل مع حمزة درويش في الفيسبوك، قال لي ارواح مرحبا بك. ثم دخلت معاهم في ال groupe، وتكلمت مع زاد عطاني الرقم تاع جامع، تكلمت معاه في التليفون وقال لي ارواح مرحبا بك. وكان stage تاعي اللي كان في كينيا. هذه قبل championnat d'Afrique ولا من بعد؟ تاع العام هذا. تاع العام هذا. قبلها. قبلها بزاف. قبلها début saison. Début saison. تما جونفي 2012 هكذا. جونفي فيفري. لا ماشي janvier. L'Afrique كان juillet بالك قبل مي. قبل مي. لا مع اللي كي جا هذا l'entraîneur تاعك جديد، جا في début d'année هكذا. كاين les Jeux africains وكاين championnat d'Afrique. Les Jeux africains ربحتهم مع هذوك، خلينا هذوك مابوتو. مابوتو. هذوك 2011. هذوك بزاف، هذوك fin 2011. هذوك ربحتهم. هذوك ربحت les Jeux africains. وبعد جات championnat championnat d'Afrique. نجيبوا لك après الاخر يتسمى هو جاك قبل championnat d'Afrique. قبل championnat d'Afrique. Jeux africains ما كانش هو. لا ما كان، كنت مع عمار. عمار. تسمى après les Jeux africains باش جا. واش نجيبوا لك؟ قهوة، تاي، الماء، jus. قهوة. سكر بلا سكر؟ سكر عربي. السكر. وانت؟ الماء سامس. De l'eau. Après جا جا نومالي رحتو championnat d'Afrique. Championnat d'Afrique درت meilleure performance تاعي في ال 800، ربحت ال 800 هكذاك. Malgré ديت championnat d'Afrique هنا ما حتى ما كان سامع بك. ايه ما شغل هي l'Afrique تقدر تقول مقياس كبير، خاصة في المسافات هذه الطويلة ونصف طويلة. وكانوا هذوك اللي لقيتهم في لندن كانوا كاع في l'Afrique، les Kényans و les Éthiopiens. Les athlètes الملاح كامل كانوا كاع. L'Afrique هكذاك وربحتهم. L'Afrique كانت، انا كي ربحت l'Afrique عرفت روحي سما بلي ça راك في niveau. Capable شغل ما تما شغل اللي امنت بلي تقدر دير حاجة في لندن. شغل c'est bon، واحد يروح على médaille و ça y est. وبعد موراها بدات la préparation. موراها تجري 3:30 في موناكو. Meeting موناكو. موناكو 3:30. جات 3:30 زاد تقدر تقول confirm يت شوية، ثم زدت بديت قربت من البداية. في ال championnat d'Afrique شحال درت؟ شحال جريت؟ 1:43 88 ال record تاعي في 800. 800. موناكو جريت 1500. 3:30 80. 80. ال record تاعي كيف كيف. كنت نقولوا مور championnat d'Afrique، تما نقولوا بديت تطمع في لوند، تما اللي بديت préparation تاع الصح. هي préparation كانت من الاول. شغل mais شغل accéléré والخدمه. لا، ما ت accélérer ما والو، تبقى في même niveau. شغل الخدمه، شغل سما الخدمة في الطريق، مادام كنت درت les performances، c'est bon. شغل نقول انا الطموح تاعك يزيد يكبر. يكبر ويقرب من الحقيقه. مور موناكو وين رحت من بعد؟ جريت les meetings، انا جريت، يعني جريت les meetings صح، سما موناكو ال meeting الكبير. جريت موناكو تاع جرينا وش اسمه. موناكو هذه اخر meeting. جوان هكذا. هذا اخر meeting قبل. شهر جوان هكذا. والله ما هو في الانترنت تلقى كلش. هادو قبل ال JO. ها قبل ال JO. هذا الاخراني. هادو ال championnat d'Afrique و meeting موناكو الاخر هذا، هما قبل les Jeux. وبعد موراها مور موناكو رحت préparation. موناكو préparation، رحت للانجليز، بلفاست، يعني North Ireland. تما préparé ت الايامات اللي قبل les Jeux olympiques. وعلى خيرت بلفاست؟ كي شغل ال climat تاعها كيما لوندر هكذا على جال هذه. تقدر تقول ما l'entraîneur، سما l'entraîneur نعرف كيف حتى دانا. mais انت كيما نقولوا لقيت روحك تما. سما عاملونا معاملة شغل تما، لقيت كاع الامكانيات اللي تما متوفرة. لا، كيعود كلش bien، كلش fort. عقبنا ايامات تما، غير البرد شوية بصح. هذاك هو، ماكش في الجزائر. ياك في بلفاست. Après هذه دخلنا لندن. الله، لندن وين الشعب تاعنا بدا يطمع من première course، بدا يطمع، كان يستنى شكون مخلوفي، شكون مخلوفي، شكون مخلوفي. ما عرفت. ادخل première course ب l'écart هذاك، التم les Algériens بداو يطمعوا. كنت شاده بنتي قريبه رميتها. ما كانش بنتها هذه صغيره. لا، ton papier c'est pour quand؟ Pour demain ولا pour le supplément؟ لا، شوف انت قول لي. Je vais مع سمير و لا، سمير وبعيد، ça veut dire si c'est pour demain. Si c'est pas pour demain, vous me faites une page avec la 32 هذيك. سمعتي Louisa؟ Oui, Une 32, 32. comme qu'ils nous ont rendu visite, comme on a l'habitude de faire. J'ai fait une photo en bas avec le. Eh, comme qu'ils nous ont rendu Après l'entretien خرجوا lundi. Pour Supplément. l'entretien, tu fais dans le supplément, comme ça tu es dans toute la place que tu veux. Ok. Ou demain, on annonce en dernière page qu'ils sont venus. D'accord. إن شاء الله. D'accord. وين وصلنا؟ وصلنا première course تاع لندن. Première course تاع لندن اسمها ركزت عليها انا شويه، شغل كانوا معايا les athlètes اللي كانوا يقدروا يربحوا les Jeux olympiques. كيما ال champion olympique هذا. الكيني هذا. كانوا معايا سما انا ركزت عليها، قلت سما كون نربحها، لازم نربحها، déjà تلعب moralement ليهم هما و point ليا انا. فهمت كيف؟ وكيكا كان ربحتها سما. وحبيت كيما نقولوا حبيت ت marquer le point première course، c'est pour ça بديت هذاك l'écart وكاع تقول لهم بلاني هنا. Mais شغل تقول لهم اني هنا، même temps دير فيها ماك الرهبة هذاك، c'est bon، سما كي شغل بصح ما خفتش من بهذيك la course بلي شغل يحطوك عليه؟ لا. شغل Contraire. Deuxième course، demi-finale، zéro كي. انا contraire، درت حساب واحد اخر. و finalement خرج الحمد لله، خرج في الصواب. احسب اللي حسبته انا طاح شغل هو بعد. انت حبيت تدخلهم الرهبه، حبيت تبين لهم بلي شغل بلاني هنا بلي. شغل واحد تصرعوا من المرة الاولى، ضارب بيك تعطيه direct. وال deuxième course ماشي غير صرعتهم، قتلتهم. Deuxième course قالوا لي، وسوسوني، قالوا لي وكي prof مخبي لك وما نعرف شي، خلاص ها مخبي، كيف حكمتوه. هو دخل موراك واقع. والله ما واقع، لا والله ما شفيه، ما شفيتش فيه. قال لك واش هو يخبي لك هذا؟ واش قال لك يخبي لك؟ لا، قال لك شو هو يخبي ومش عيان و. إيه، احنا تا سمعنا هكذا في الجزائر. قال لك شغل ما فيهش كاع les moyens تاعو هكذا. ال course الاولى كانت rapide، 3:34. Rapide. وال course الثانية كانت راكده، ربحتهم في زوج. شحال درت deuxième؟ 3 شحال؟ 40 ولا 42. هو 42. كاع كانوا يقولوا كنت كانوا يخبي وما كانش يبين. Finalement هذاك هو ال niveau تاعو، ما بين ما خدامه. هو athlète كبير هو، بصح بالك tactiquement كنت خير منه. ما طاحش en ايه les championnats كلشي يتبدل، championnat كلشي يتبدل. Même زاد بان هذاك ال Marocain هذاك. شكون؟ ايكيدار؟ هذاك. هذاك champion du monde هذاك في ال salle، هو معروف. انا هو جديد خلاص. تما انت هو انا هو جديد. يعني expérimenté كاع فيهم في ال groupe. انا هو شغل جديد، ما يعرفونيش presque. علاه الناس شغل الهضرة كثرات وهذاك. ما داروش حساب. داروش حساب. سلام سعيد. بارك الله فيك. صح عليك. شكرا. عاوناتك شوية توفيق كيما داروش حساب، عاوناتك شوية في les trois courses. يا من انا des fois شغل كي نجري ما نحوش نفهم، شغل عندي l'objectif تاعي ما نعياش ما نعياش، l'objectif تاعي شغل ال corps تاعي ما يعياش ونكلاسي وصاي، ما نحوش نفهم لا على هذا ولا لا. حتى des fois les athlètes ما شغل من نحوش نفهم على ال niveau تاعو ولا باش ما تبقاش تخدم في راسك، شغل تدخل تجري ما انت première course داير في بالك تدخل تجري، تدخل الاولاني وتكاليفي. سلام مبارك. هذه ما خاصة الكورسة الأولى، هذيك الكورسة الأولى شو اللي قلت لازم نربح، كي ربحتها قلت طيح لك ال trac، درت confiance في عمرك، c'est bon. ربحت. اللي كانوا معايا كامل presque شو يقدروا يربحوا championnat du monde، يربحوا Jeux olympiques. انت سمعنا هذا collègue تاعنا. السلام عليكم. لاباس؟ خير؟ الحمد لله، لاباس؟ الحمد لله. والله بخير الحمد لله. مرحبا بك. ربي يحفظك. ريح تريح. Moi, j'ai pas fini, ça va pas, non. الكرسي. معليش معليش. Non, non, mais je travaille à l'aise. Non, non, moi, je bouge. Ça va؟ غاطة. اشرب اشرب، على بالي تحب القهوة، اشرب. نحب القهوة. توفيق، لحقنا كيما نقولوا ال point sensible كاع في l'affaire هذه، l'affaire تاع الويسون والله. L'affaire تاع الويسون. ديك دار tapage في le monde entier، في la presse française، la presse anglaise كاع. C'était l'événement. هذيك هي l'événement، même لحقتنا الجزائر، est-ce que مخلوفي بعد suspendu لا لا. اي l'affaire تاع الويسون كيفاش المرة الاولى هي انا انجاجيت في deux courses، انا هو سما مسؤول لا fédération لا والو. انت اللي حبيت. انا شغل انا اللي حبيت الحاجات. Première révélation. كيفاه؟ C'est une première révélation. ما كان على بالو بها بليك انت اللي حبيت. لا لا، انا اللي حبيت، انا اللي شوف انا شغل المسؤولية من جهتي 100%، ما كان حتى واحد عنده حتى واحد دخل فيها. L'entraîneur وعنده نسبه سما شاورته برك، نسبه شاورته هو. Dernière décision ولات ليه. لا انا هو كلش. هي كيفاش الويسون انا نجي مبازي شوية على ال mille cinq، تسمى expérience، وال mille cinq هي تقدر تقول هي الجزائر معروفة بها، وال mille cinq هي ال charme تاع les Jeux olympiques. كي تربح mille cinq باش لازم تربح 800، فهمت كيفاه؟ Mille cinq شغل le monde كامل. هي الصح، هي الصح. و même تاعنا اللي يربحها ما كانش باين، ما كانش باين كيما ال 800 record du monde. بصح ال mille cinq لا، ال mille cinq عندي فيها شوية expérience، وعندي شغل عندي نسبة الربح فيها أكبر من نسبة تاع 800، sûr ما نربحش ماشي باين. وزيد وانجاجيت فيهم في زوز انا، ال 800 وال mille cinq. و l'engagement تاعك كيما تاع ال 800 هو تقدر تسحبه، كون ما تسحبوش لازم تشارك، تدخل تشارك. درك انا في ال moment اللي جريت، شوف جريت première série mille cinq وال deuxième série تاع ال mille cinq، deuxième série تاع ال mille cinq، وفي اليوم نفسه في الصباح لازم تسبق على 9:30 ال max، لازم تسحب المشاركة تاعك من 800 متر وانا.